اقصاء مستحق للوداد امام اولمبيك اسفي. وغنبدا باول واحد، رئيس النادي. انت اول مسؤول على ما حدث اليوم. تصرفات صبيانيه، قوة هواد وقوه تصاور، التسيير ديال المجذوب والتسيير ديال الحاخامات صحابك ديال اليهود اللي ما يتذكروش، والتسيير ديال هرور وديال التصاور، النتيجة ديالو هاد كاع هذا. وهشام دابا غتعرف جمهور الوداد الرياضي شكون. انت رئيس فاشل، مدرب فاشل، سير كري القهاوي، سير سمسر في اللعابه، داكشي اللي كتعرف. راه ما كتعرفش التدريب، سير بعد على التدريب، الله ياخذ فيك الحق. وقبل منك هذاك الرئيس، هذه ايام مباركة والله ما نعاير واحد، ولكن غدا غنقطعكم في ال live. رئيس ومدرب فاشلين، losers، الله يعطيكم العذاب كاملين. ديما وداد واخا تخسر بمليار.